انا هكا كنحوس، بقيت على هذيك الحالة، وهو يا خاوتي كشغل شعل، ماشي غير تقلق، جا ليا طول قال لي وين راه وين راه، كيفاه ما على بالكش هذا وين راه؟ قلت له ما على باليش. قال لي كيفاه ما على بالكش، معولة تهبليني، واش هذه الطبايع اللي فيك، شكون كان في الدار انا ولا انتيا؟ قلت له ما على باليش. قال لي شوفي نهبط ونولي ما نلقاكش جبدتيه، وجدي روحك. كيفاش انا وين على بالي وين راه، ما يهمنيش فيك. وخرج وخبط الباب. بصيت معاه انايا خلاص عييت، وليت نبكي ونحوس، تخلطت عليا كامل، الله لا تربحوا الحلوف. بقيت نحوس وما كانش، يا ربي وين درتو هذا؟ وليت نأذن ونحوس الدار قلبتها كاع ما كانش. زدت غلطني عمري كي قلب كل شيء، ولا غير عييت واني نخمل. اصلا درت ménage تاع العيد، غلطتني عمري، قريت سورة الزلزلة والقارعة وبقيت غير نقرا في نفس الوقت. خفت منه parce que حوايجو خط احمر، مرة بحرت له مليون ما لقيتوش ليومنا هذا، ما لقيتوش، بصح ما دار لي والو. اما الصوالح مثلا حوايج ولا تليفون هكذا ولا الطوموبيل هكا حاجة يدير حاله بالسيف عليك تجبديهم ونحصل فيه. بقيت غير نحوس ونتفكر وين حطيتهم، قلت بلاك رميتهم انا مهبوله ونديرها. رحت نجري نحوس، imaginez في ال poubelle، على بالكم زيد فكرت sinon كانوا راحوا في الزبل. كي كنت نخمل ونصلح نلم في الزبل حاشاكم رميتهم معاهم. قولوا مهبولة normal تما باش ريحت، sinon كان راحوا اليوم يكمل على اياماتي اللي بقاو يقتلني normal. علقتهم ووليت نعاود نخمل في الدار. رحت شفت لقيت غدوة العيد، اول مرة ما عندوش السعودية، تاريخ يبقى في الذاكرة. وليت انايا في la pression هكا نخمل باش ما نبقاش مقلبة الدار، وغدوة نلقى راسي ماشي نحصل. حتى سمعت الباب تفتح، عرفته هو، عيط من الباب عايشة. خرجت عنده نجري قلت له بتشناف هامليك مفاتحك. خزر فيهم وقال لي وين كانوا؟ في ال poubelle. وشنو انتيا رايح لك وقيله على بالك ربي بلاني بيك ولا لا؟ لا كيفاش في ال poubelle رميتيهم ثما؟ ايه رميتهم، قريب مليار على بالك ترمي فيه ثما، انت علاه تشري طوموبيل قريب مليار هذا واش دير بيها؟ استغفر الله يا ربي، روحي روحي يرحم بابك، روحي روحي. تعنكرت فيها كا ورحت سقمي خزرتك قبل ما نجي نعميك. ما درتلوش حساب، كملت نخمل هكا، سمعت الباب تغلق، رحت انايا كملت خملت وهبطت نكمل في خدمتي. لقيت جات فدوى بنت اختو، سلمت عليا هكا وسلمت عليها، عمرها 16 سنة. لقيتها تكمل في واش خليت، قلت لها علاش تعيي في روحك دوكا نكملهم. لا لا لا, لا خلي normal ما فيها والو. قلت لها هاتي هاتي نكمل. قالت لي خلص البقلاوه قرب اتحرقت، استرها ربي يخاه ولا غير نسيتها. نضت تضحك، علاش خالي كاش ما يخلي في الواحدة بصح ماني وتتحرق الدنيا ما تجيب خبر. جات ليها قالت لها ونجي ليك نزهطك ونقتلك. قالت لها انت مسخر بك. بديت نضحك انايا ورحت شفت البقلاوه لقيتها عسلتها، قلت لها راكي شاطرة. قالت لي خسارة عليك كل صباع بصنعه. لقيت مالها زبله صح ماشي هي كل صباع بصنعه، ما نشكش. ايا فدوى راكي تشوفي واش تقوله؟ ايه راني نشوف تستهزأ بالقدرات. قالت لها وقيلا رانا نكذبوا عليك. لا لا ماني ما كمش تكذبوا، هذه الطفلة مهبولة وخلاص، بقينا مقصرين وهي شاطرة، ماشي من النوع اللي عندهم ذاك ما يمسوا والو ولا غير تخدم normal كي شغل في دارهم. كي نقولها خليه تقول لي انا ما نحبش اللي يجي عندي يبقى يخزر فيا، معناها الناس تاني نعاونهم انايا، ما نقدرش نبقى نخزر فيك. بقينا مقصرين ونخدمو حتى الوحدة باش كملنا كلش، يعني كلش فرشنا وخملنا دار عجوزتي وحطينا الحلوى ووجدنا كل شيء. بعدها قالت لي خالو يديني لدارنا، قلت لها ايه شتي يمك خليتيها حاصله؟ قالت لي لا لا كملنا. ماشي هي اللي قالت لي نجي نعاونكم. تقول طلت على قلبي. انا كنت حابة نخرج من الدار وليت نضحك. قالت لي نلبس، عيطي لخالو يجي يديني. اطلعي لي قولي له يا حي عليك عيب، اطلعي انتيا. واش عيب؟ normal، روحي روحي يا جدك، ماشي نلقاها هنايا. لا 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 روحي انتيا. مت عليها بالضحك. رحت طلعت للدار هكا لقيته راقد، شعلت الضوء قلت له قالت لك فدوى وصلني لدارنا. اوف علاش يعني ما تخلوش الواحد يرقد علاش؟ سكت، ناض لبس وهبط. هبطت موراه ودعتها، قالت لي غدوه نولي نصرعك، روحي برك. قالها امشي امشي قبل ما نكسر لك راسك بطريحه، الزعاف اللي تنوضيني دوكا. قالت له désolé خالي. قالها جداك امشي امشي. يا حي على خالي السبع، يدرى واش بيه. بلعطي بلعطي امشي بلعي فمك. تبعته وراحوا. انايا دخلت direct لل douche، نحيت العيا ونقيت روحي هكا بيا واش نحكي لكم. المهم خرجت جديدة، خرجت جيت راح نلبس هكا حوايجي، حبيت نلبس تريكو نفحت لي هكا كل خطره كيفاش. دوكا نفحت لي على تريكو، لبست وجاني النص معليش، شيحت شعري هكا وليسيتو bien ولميتو. بصح عياني يا جدكم، ما جيت نجبدو بالسيف. هو ماشي حرش حرش بصح منفوخ هكا، جاي curly طالع، كان يجبدو يعاود يدور واش يفريها معاه. جبدتو بالسيف عياني، لقيتها الزوج ايو مازال ما جا هذاك. بقيت نستنى فيها بطا حتى سمعت الباب تحلت، شفته دخل هو هكاك، وليت لبلاصتي يعني سقمتها وشفته خزر فيا ودور وجهه كشغل ما شافنيش. وكان تكمل هكا ما نروحش بعيد انا وياه. نحى حوايجو رماهم ودخل لبلاصتو. بقيت نخزر فيه، دار روحو ما شافنيش، غمض عينيه هكا. بقيت نخزر فيه ما عجبنيش هذا ال geste اللي دارو. قربت منه حطيت يدي على لحيته وبقيت نخلط فيها. حل عيني هكا والاخرى مغلوقه. قال لي بصوت مبحوح واش بيك؟ والو. صحة. فتح لي يدو وقعدت عنده هكا، خطرة نكرهو خطرة نتوحشو. بقيت نلعب هكا بوجهه وشعره ولحيته. قلت له سيف. قال لي. قلت له تخليني نعضك. كان بين راقد ونايض. قال لي. انا كي الشاطره عضيته direct من نيفو، نفحت لي على نيفو، ناض يعيط عيطه وحده، حكمني الضحك. قال لي انتي مهبوله على بالك. بقيت نضحك وحدي وحدي كل مهبوله ونتلوى هكا. قلت له ماشي انا يا بنتك، لا لا جداك انتيا، نتفاهم معاك وقيلا خلصت دسرتيني بزاف، بديتي تطلقي في روحك، ماشي انا يا ولدك ولدك. وقعدت غير نضحك. جا راح يضربني خلاص. من بعدها ولا رخف الملامح تاوعو وقال لي كل شيء هنا على وليدي. حكمني الضحك وقلت له انايا لا لا ما لا. قال لي انتيا ثاني، انتيا هي الصح. ضحكت وعنقته ولا يضحك. قال لي بعدي عليا تشوفي. قلت له علاش غير الخير؟ قال لي بعدي وخلاص خلينا رانا ملاح. بقيت نلعب معاه هنايا. من بعدها رقدنا نتضاربو ونوليو normal. ثم افطنت على صوت التكبير. ايه رقدت بزاف. خزرت للساعة 6 غير، صلاة العيد تبدا وقيل 6:45، وانا نضت نجري لقيت سيف ما كاش قدامي. شاطر سبحان الله. نضت نتكسل نمت شعري وخرجت من البيت. سمعت صوت في الدوش راهي تدوش باينة. غضيت حاجتيني، غسلت في الصندوبة وجهي وتوضيت ورحت صليت الفجر ودعيت ربي. قريت ورد من القرآن، راحة نفسية وحدها سبحان الله. التقرب من الله يجعلك تهربي من الحياة وتعبها ومشاكلها، وتكوني انتيا à l'aise وفي هواك. المهم الواحد الخشوع والراحة برك. الحمد لله يا ربي اللي أنعم عليا بهذه النعمة، والحمد لله على كل حال. نزلت لقيته وخرج من الدوش، قال لي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وما يقولش صباح الخير بزاف، غير السلام عليكم. يقول لي ماشي هي تاعنا التحية تاعنا حنايا المسلمين السلام عليكم. حتى كي نقول صباح الخير يقول لي وعليكم السلام. حنايا الناس برا هكا معاهم. قلت له كيفاه اراك؟ قال لي الحمد لله، كنت معاك تسقسي فيا كيفاش راك. نوض نضحك، لا لا برك سقسيتك déjà تساني كيما نسقسيكش، انا نسقسي في راجلي واش نسقسي مالا. قال لي مهبوله يا اخي. ايه حددتي القميص كيما قلت لك؟ ايه حددت، نجيبه لك. لا لا ما تشقيش روحك. صح راح لل chambre تبعته، قلت له نجي معاك. وين؟ للجامع. وين هذا؟ قال لي ما على باليش. قلت له سقسي فيك. قال لي حابة تروحي؟ ايه بزاف. صح مالا وجدي روحك، ما نقدرش نقول لك لا. صح هاني رايحة، رفدي الفراش وخملي البيت من بعد سهل. ايه صح نسيت. رحت نفضت الفراش وسقمت البونك، فرشته وخملت ال chambre. هو كان يلبس ويدير في الريحة ويمشط شعره، لحيته يسقم فيها. انا يا مرا ماشي كيفو، معليش. كملت لقيته يدير في الساعة، شحال جا شباب سبحان الله، ربي كيفاش ينور له وجهه ما شاء الله عليه. خزر فيا وقال لي ديري لي الساعة. رحت درتها له، قلت له ما شاء الله تبارك الرحمن، جيت منور ما شاء الله. ايه ان شاء الله ربي ينور وجوهنا يوم تسود الوجوه. قلت له ان شاء الله. سلم على راسي وقال لي هيا ازربي راح الحال، نشوف يما وانت يا اهبطي. ايه دقيقة برك ما تبطيش. OK. رحت انا لبست جلباب سود مع ستار وقفازات. كي نشوف روحي هكاك نحسب روحي مع فواشي، نحس بواحد الشعور وحده لا مثيل له، كأني أميرة ربي أنعم عليا بحاجة ما نعمهاش على الناس الكل. الحمد لله يا ربي، ما أجمل السترة وما أجمل رضا الله سبحانه وتعالى. لبست انايا اللبا وهبطت، لقيتهم مع يماه، هي لابسه même باباه ثاني يستناو فيا. رحت عندهم، لبست ال Converse تاعي وسلمت على عجوزتي وشيخي وخرجنا وجهتنا للمسجد. لقينا عمو ومرتو رايحين، سلمنا عليهم وكملنا، وصلنا صلينا وروحنا للدار. وتعرفوا أجواء العيد، شوية وصلت 10 بداو يجيو الناس. انا لبست جبه شابه مستورة، رميت خمار فوق كتافي كي يجي كاش راجل نديرو، درت مكياج خفيف اصلا بالسيف خلاني نديرو. قال لي جو اولاد عمي وخوالي وحتى ولاد خالاتي ونحكمك دورتي ثما جهتهم نتفك، فاهمه؟ قلت له ايه ايه، وفي قلبي غير روح برك. هبطنا والناس داخله خارجه، خوالهم ولادهم ولاد عمامهم عماتهم خالاتهم la famille كاع جاو. بصح تعرفوا هذاك النقص اللي تحسوه تاع وحدكم ما عندكم حتى واحد. انا هكاك حسيت كلهم راحوا لديورهم وعندهم ماليهم، غير انا شحال غاضتني، حسيت روحي وحدي مقنوطه وحسيت روحي مقطوعة من الشجرة. وصلت 5 طلعت لداري ثم طرطقت بالبكاء، توحشت امي بزاف الله يرحمها وابي، حسيت بلي تمتع الصح، وليت نبكي ونشهق. وكان يما راهي عايشه تجي تشوف بنتها. يا ربي علاش انا يصرى لي هكذا؟ لو كان راهم عندي اخاوتي يجي يطلعوا عليا، والناس كل والديهم يروحوا يطلعوا على ولادهم في العياد. توحشتها بزاف، على بكم ما يعرفش قيمة الأم غير اللي يفقدها. حبيت نعنقها، نشفى كانت حية نروح نعنقها وحدي، تقولي وش بك بنتي جاتك المحبة؟ نقولها ماما انتي ما ندمتيش كي ما كنتيش تعنقي يماك. هكا كانت تقولي، وكانت تولي امي من عندها ما نخرج. وانا هكاك توحشتها بزاف، توحشت نعنقها نشم ريحتها، حتى بابا السند تاعي. مادام مازالكم امهاتكم على قيد الحياة اغتنموا الفرصة وعنقوهم، سلموا عليهم مهما يكونوا تحسوا ماشي حنان عليكم، بصح ما كانش كيما الام، مهما ديري معاك راها تحبك وما كاش منها تقطع عليك. عليها تحضنوهم، زوروهم، حوسوا عليهم، وربي يخليهم لكم ان شاء الله ويرحم ما اللي ماتوا. بقيت نتفكر وغالقة الباب على روحي وحدي، لا سند لا والو، غير انايا ولا حيوط، ما عندي والو، انايا وحدي. بكيت مخ راسي تفلق حتى سمعت الباب تفتح. من قوتي غايصة ما انتبهتش. شفت الباب تحل، طلعت راسي لقيته سيف، خزر فيا وعقد حواجبه، جا عندي direct، هبط عندي قال لي وش بها بنتي تبكي هكا؟ خزرت فيه والدموع في عينيا، قلت توحشت ماما وبابا، انا وحدي في هذه الدنيا. حضني وقال لي انا باباك وانا ماماك وانا راجلك وانا عايلتك وانا وليدك، انتيا ماشي وحدك، مادام انايا معاك معناتها رانا معاك الكل، ياك انتي يا بنتي ما تبكيش حبيبي، ياك مادام انايا هنايا انتي ما كيشي وحدك ياك. حركت له غير براسي. قال لي اذا توحشتي باباك ويماك غدوه نديك لقبورهم تزوريهم، ما تبكيش برك ياك بنتي. طلعت وجهي هكا وقلت له ايه. مسح لي دموعي وقال لي خلاص بنتي غدوه نديك لقبورهم. قلت له بصح كي نروح نلقى غير التراب. قال لي صح مالا تحوسي نجبدوهم من قبورهم. ضحكت انايا في عز تعبي وبكايا. قال لي صحيتي بنتي صاي ما تبكيش يا اخي انا راني معاك، ربي كتب هكا يموت وربي يرحمهم، لازم تصبري على الابتلاء من عند الله هذا، وكاع رايحين لهذاك المكان ما كانش اللي يبقى، اخرتها موت، ان شاء الله تلقايهم في الجنه ان شاء الله ان شاء الله. باسني على راسي وقال لي نوضي يلا. ولهنا كنا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime les commentaires تاعكم الشابين، واكيد ال partage القصه. نحبكم ونموت عليكم، تهلاو في رواحكم و bye bye.